السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي واحترامي لحضراتكم جميعا السادة الحضور المحترمين. منذ بداية قضية نيرة أشرف أو منذ صدور الحكم على محمد عادل في قضية نيرة أشرف، وإحنا كل يوم والتاني بنشوف ناس طالعة على السوشيال ميديا وناس معارضين وناس مؤيدين وناس بيطلعوا حاجات جديدة وناس يقول لك تيشيرت أصفر وناس يقول لك تيشيرت أحمر والجثة مش هي ده حد تاني، وسمعت كلام كتير ما اكدبش عليكم ما شغلنيش بجد، ما شغلنيش. وان كان صحيح وكل واحد حر في رايه وكل واحد له حريه التعبير او كل واحد له حريه الراي، مش من حقنا او مش من حق حد انه يحجر على راي حد ما دام يلتزم الاحترام ويلتزم ان هو ما يتعداش على حد، فله كامل الاحترام او له كامل الحريه ان هو يقول رايه ما دام لا يتعدى على احد. سمعنا تيشيرت اصفر وسمعنا ان نيره ما كانتش هي اللي اتدفنت ومش هي اللي اتصلى عليها، وسمعنا حاجات كتير وانا ما علقتش عليه، وحتى لما ذكرته في فيديوهات قبل كده سابقه ليا ذكرته بالاستنكار، لو حضراتكم تتذكروا ذكرته بالاستنكار ما ركزتش فيه. لكن النهارده لما الاقي الاستاذ او المستشار عبد الرحمن خليل محامي نيره الاولاني في البدايه القضيه، اول محامي دافع عن نيره وكان بيدافع عنها باستماته، لما الاقيه طالع النهارده بفيديو والراجل ده له مني كامل الاحترام، والله ما صدقت حد في كل اللي شفتوه مع السوشيال ميديا من يوم ما القضيه حصلت او من بدايه القضيه، وده يكذب وده ينكر وده يقول وده يكذبه، وشفنا كمل مش عارف اقول ايه، الناس اللي بيشتموا في بعض، مفيش حد محترم التاني في الراي. يا سيدي انت قول رايك وانا اقول رايي، ليه تغلط فيا وليه اغلط فيك؟ شفنا الراجل يا جماعه بجد قال كلام النهارده خطير جدا. في اللحظة اللي تم قتل نيرة أشرف اتفتح الأكاونت بتاعها، ويفتح أكاونت القتيلة وهي لسه ما اتشالتش، ويتم حذف فيديوهات ورسائل وشتات وطمس أدلة معينة وأشياء أخرى. اللي بنتكلم عنه ده المحامي عبد الرحمن خليل محامي نيرة السابق الاولاني، اول محامي دافع عن نيرة وكان مدافع عنها باستماتة، وراجل قمة الاحترام. انا بجد ما صدقتش اي حد غير الراجل ده والله، رغم اللي شفته كله. شفت انا ما طلعتش علقت على حاجة، وحتى لما علقت باستنكار ما شغلنيش، قلت شيء مش مهم في القضية. لكن لما الاقي الراجل ده النهارده طالع يتكلم ويقول مسرح الجريمة ده اتلعب فيه بطريقه منظمه او بطريقه يعني مرتبه، قاصدين يعملوا كده ويخفوا كل شيء، ولما يقول لك انا واثق ومتاكد وعندي دليل اكيد ان تليفون نيرة اشرف وقت الحادث، لحظه الحادث، اتفتح واتمسح منه فيديوهات وصور واتمسح منه حاجات، ده معناه ايه؟ يعني اللي فات ده كله انا ما صدقتوش. الراجل ده لما يطلع النهارده يقول الكلام ده معناه ايه؟ يعني لازم نتامل ان ده راجل يا جماعه، لو عملنا مقارنه بينه وبين ناس كتير على الساحه هنلاقي الفرق شاسع جدا. راجل منتظم جدا، راجل حذر جدا في كل لفظ بيقوله، راجل محترم قمه الاحترام، راجل وحتى ما طلعش ما جرحش في حد، رغم انه انتقد بعض المواقف الى انه ما جرحش في حد، ما غلطش في حد، ما قالش كلمه تجريح لا في نيره ولا في اهلها ولا في اي حد. الاستاذ عبد الرحمن خليل كان منسحب قبل ما ابو نيره يلغي التوكيل بتاعت الناس دي، تمام، او ينهي التوكيل بتاع الناس دي، لان كان اكتر من محامي في القضيه، وبالفعل والد نيره لغى التوكيل بتاعتهم كلها وساب بس للمحامي الحالي اللي كلنا نعرفه. ولكن الراجل ده انسحب من القضيه، خلص وخلاص، خد الحكم، قال لك ما عادش دور في القضيه، احنا محاميين مش تجار سوشيال ميديا، مش لازم نطلع ننتقد ولازم نشير الشغب او نعمل حاله من الضجاج او من الدوشه علشان نلفت الانتباه والكلام ده. ما سارش الجدول ولا حاجه، الراجل ما طلعش اتكلم غير لما بقى موكل في قضيه تانية، في قضيه هي تابعه ليها، وهو محمود غريب ابن عم نيره، بعد اللي طلع قاله. وعلى فكره يا جماعه محمود غريب انا واحد من الناس غلطته ان طلع قال الكلام ده، ازاي مش من حقك او غلط انك تقول في بنت عمك كده او كده، ولكن الولد ده ما حدش دور او ما حدش سال ليه الولد ده طلع قال الكلام ده. والوقتي الولد ده قال الكلام ده بعد ما اتضغط عليه واتشتم واتسب هو وامه واتزج بيه في القضيه ان هو صاحب التيشيرت الاصفر والكلام ده، في حينه ان صاحب التيشيرت الاصفر اللي هو محمود الطراز ما طلعش ولا اتكلم ولا واجه ولا قال ولا كلمه ولا برأ نفسه حتى. الولد ده اتهاجم هو وامه واتشتم هو وامه اتفبرك لها صور، علشان كده طلع رد زعلان على امه فطلع رد عشان كده. هو نعم انا معاك ان هو غلطان، ولكن كل شيء زي ما قلت قبل كده وهفضل اكررها، مفيش نار من غير دخان. الولد ده ما عملش كده من فراغ.
الولد ده عمل كده لما امه اتشتمت وهو اتشتم واتزج في القضيه. النهارده لما نلاقي راجل محترم، شخصيه محترمه زي الاستاذ عبد الرحمن خليل اللي كان بيدافع عن نيره في البدايه، اول محامي دافع عنها، طالع النهارده يقول لك تليفون نيره اتفتح لحظه الحادث، لحظه ما اتقتلت، واتلعب فيه واتمسح فيه فيديوهات، وقال انا متاكد، انا متاكد من الكلام ده، ومسرح الجريمه اتلعب فيه. لا لقينا الجراب بتاع السلاح اللي كان مع محمد، ولا لقينا السلاح، ولا التليفون، ولا اغراض نيره، ولا كانها حادث مدبر، كاننا بنعمل فيلم تمثيلي. حضراتكم مش ملاحظين يا جماعه؟ انا مش بهاجم حد ولا احنا بنشتم في حد ولا بنجرح في حد. حضراتكم شايفين انا اول واحد طلعت اتكلمت قبل عمرو الكاشف وقبل منى ابو شنب وقبل الناس دي كلها. انا اول حد طلع اتكلم وقلت يا جماعه في لغز، في الغاز في القضيه دي. حضراتكم ارجعوا الفيديوهات وقارنوا التواريخ، هتلاقوني اول واحد محمود عنب. مع ان كنت في البدايه برضه زي المستشار عبد الرحمن خليل، برضه كنت بدافع عن نيره وكنا بنطالب بحقها وبنطالب بالقصاص، ولكن انا اول واحد طلعت قلت يا جماعه في الغاز لازم تظهر. واقسمت لكم بالله في كذا فيديو ان في حاجات ما ينفعش تقال، في حاجات هتظهر ما ينفعش تقال. ومنكم بعض الناس تعلق لي بتقول انت بتستخف بينا، ما تقول يا عم اللي عندك، وما قلتوش وظهر. وده دليل على صدقي، على صدق كلامي، لما قلت له يا جماعه انا قربت ورحت سالت وعرفت في حاجات ما ينفعش تتقال، والحاجات دي ظهرت، واقسمت لكم انها هتظهر، وانا مستحيل اقولها، وانا مش عايز اقولها عشان ما تطرقش لخصوصيات حد او الله يرحمها نيره. الناس اللي طالعه تنشر صورها والكلام ده، احنا قلنا في اسباب وفي دوافع ادت لكده، لكن بدون تجريح. عمر ما جرحت في حد، ونيره لها حق، نيره ضحيه، ومحمد عادل لازم يتحاسب. مفيش مره الناس اللي طلعت تهاجمني وتقول لي انت متعاطف، انا مفيش مره طلعت طالبت ان محمد عادل ياخد براءه، بالعكس انا اول واحد قلت الولد ده لازم يتعاقب، ولكن هناك اسباب ودوافع لازم ندرسها، لازم نعرفها. القضيه دي فيها الغاز كتير وسكت. الناس قالت لي انت بتتاجر وانت بتعمل عشان المشاهدات وانت بتعمل عشان الارباح. اولا لما اتكلمت في القضيه اتكلمت على قناه الثانيه اللي مفيش عليها، اللي هي حاليا دي اللي مفيش عليها ارباح وحضراتكم انا اول واحد، انا وقفت لما لقيت الموضوع خد سياق غير اللي انا عايزه. اي نعم انا اول واحد اتكلم في القضيه، لكن جيت اشوف لقيت القضيه مشت في طريق مش اللي انا عايزه. جيت ابص لقيت القضيه ناس ان كان من الطرف ده او من الطرف ده، ده بالغ وده غلط، وبقت الموضوع بقى سويقه وما عادش فيه احترام وما بنحترمش بعض. والناس للاسف على المنصات بتقول الفاظ ما ينفعش تتقال، وده عيب ما يصحش. ما ينفعش نغلط في حد، ما ينفعش نغلط في بعض، ما ينفعش حتى لو مختلف معاك في الراي، ما ينفعش اغلط فيك يا اخي. انا ما غلطتش فيك، ليه تغلط فيا؟ لما لقيت القضيه راحت كده وراحت كده ولقيتها خدت سياق غير السياق الصحيح المفروض تمشي فيه، وقفت عن القضيه. انا اللي وقفت، انا اول واحد او اقل واحد نشر فيديوهات عن القضيه، بغض النظر او في حين شوفوا المنصات التانية شغال ليل ونهار صبح وليل، ان كان من ده او من ده، عشان المشاهدات وعشان الفلوس، وسب اعراض وشتيمه اي حد يعرضهم او اي يطلعوا يشبوا ويشتموا. انا ما عملتش كده. انا لما لقيت الوضع كده انسحبت. انا مش بتاع مشاهدات ولا بتاع فلوس، زي ما قلت لحضراتكم ده مش مصدر رزقي، علشان الناس تطلع تقول لي انت بتعمل ده عشان مشاهدات. انا اقل واحد اشتغل في القضيه. انا لما لقيت القضيه طلعت كده وطلعت كده وقفت حضرتك ما اتكلمتش فيه. ليه طالع تغلط وتقول انت عايز مشاهدات؟ طب انت الوقت اللي شايفه احكم بنفسك، انت اللي شايفه ايه الوقت؟ شايف محمود عنب بتاع مشاهدات؟ طب ما كان محمود عنب عمل بس كل يوم وفيديو كل يوم. انا حضرتك تقريبا بقالي اكتر من 20 يوم ما عملتش فيديو ولا عملت بث مباشر، في حين ان حضرتك شوف المنصات التانية اللي المفروض انها بتدافع عن الحق. ما عنديش مشكله حضرتك اختلف معايا في الراي، ما عنديش مشكله، ولكن ما نغلطش في حق بعض. ليه تغلط في حد؟ ليه تشتم وتسب الفاظ ما ينفعش تتقال؟ حرام، اتقوا الله. الخلاصه عشان ما اطولش على حضراتكم، عشان في ناس كتير طلبت مني بقت تناشدني دايما في التعليقات انت ليه ما بتتكلمش في القضيه يا استاذ محمود؟ ليه بتطلع؟ ما بتكلمش في القضيه عشان ما فيش جديد في القضيه يا جماعه. ما فيش جديد في القضيه، كل اللي بيتقال كله ده هرس، كل يوم بنرد ونعجن ونرد على بعض، ده بيرد على ده وده بيرد على ده. ما فيش جديد، ما فيش جديد عشان نطلع نقوله. الجديد لما في جديد طلعت اقوله لحضراتكم. الجديد ان في محامي اتقدم وعيله محمد عادل او اسره محمد عادل او محمد عادل نفسه عمل له توكيل
والمحامي ده طلع طلب 3 مليون جنيه. ناس كتير قبل كده رشحته، ده محامي على فكره، والله انا ما عادش مذكر اسمه، محامي يعتبر تلميذ فريد الديب، ومحامي مخضرم جدا وله تاريخ برضه كبير في المحاماه، وطلع ناس كتير من جرايم برضه كان محكوم عليها بالاعدام وكده وطلعها، وناس كتير بقت تناشده. لكن هو طلب، قال انا مش هطلع يا جماعه بالتبرع، انا هطلع بفلوس. واتعرض وحاليا قبل، وعرض على صفحته الشخصيه قبل القضيه بمقابل 3 مليون جنيه ان هو يطلع يترفع عن محمد عادل في النقد. وده اول توكيل رسمي يتعمل لمحمد او محمد عادل يعمله لمحامي. دي حاجه. الحاجه الثانيه، حبيت اطلع اعلق على كلام الراجل المحترم الاستاذ عبد الرحمن خليل، محامي نيره الاسبق او محامي نيره الاول اللي كان بيدافع عن نيره. لما يطلع الوقت ويقول الكلام ده يبقى في حاجه، يبقى انا كده ايقنت ان في حاجه اكيده. انا اتكلمت معاكم في الاول وقلت في اسباب وفي دوافع، وقلت انا مش متعاطف مع اسره نيره، وحتى الان ما غيرتش رايي. انا مش متعاطف مع اسره نيره، انا متعاطف مع نيره ومتعاطف مع الموقف. محمد صعبان عليا، لكن محمد لازم يتحاسب. محمد صعبان عليا وصعبان عليا اسرته، لان انا انسان وده انسان زيي، واحنا بني انسان. لازم نزعل لما حد مننا يروح مننا مثلا. لكن محمد ونيره انا متعاطف معاهم الاثنين، لكن محمد لازم يتعاطف. لكن اسره نيره انا مش متعاطف معاها شكلا وموضوعا، لان ما زلت بقول لكم اسره نيره هي السبب ان وصلوا بنتهم لكده ووصلوا محمد لكده. لكن محمد لازم يتعاقب. ده مش مبرر لمحمد، وعمري ما طلعت يوم قلت مبرر لمحمد. وكل انسان طلع غلط فيا على التعليقات انا بقول لك حسبي الله ونعم الوكيل فيك. انا بقول لك حسبي الله ونعم الوكيل فيك. انا اول واحد طلع قلت فيه اسباب وفيه دوافع، واول واحد ما غلطش في حد. انا اول واحد عمر ما طلعت غلطت في حد، عمر ما طلعت جرحت في بنت ولا جرحت في اسره بنت ولا جرحت في حد. قلت منهم السبب ان هم قصروا، وده مش تجريح حضراتكم، ده قضيه راي عام. والناس دي اللي طلعت على الساحه عشان توصل صوت، وهي اللي طلعت على الساحه عشان تعمل قضيه راي عام. وشفنا اللي حصل، واقسمت لكم بالله في بدايه القضيه ان القضيه دي فيها حاجات ما ينفع تتقال. انا عرفتها. انا اتكلمت في القضيه قبل الاستاذ احمد رجب، اتكلمت في القضيه قبل عمرو الكاشف ومنى ابو شنب والناس دي كلها. كنت بقول في دوافع في اسباب، وفي اسباب وصلت لكده، لكن عمر ما قلت محمد له تبرير او انه بريء او انه يطلع براء ابدا. دايما بقول هو لازم يتحاسب عشان يكون عبره لغيره، لان الولد ده لو ما اتحاسبش تبقى كارثه. تمام حضراتكم؟ عشان الناس اللي طالعه مختلط على الامر. ولما لقيت الموضوع خد طريق غير طريقه، كل واحد ده شتم وده شتم وبقت سويقه، سكت. انا اول واحد سكت، ما عادش طلعت عشان مش عاجبني الوضع. لا عاجبني الوضع من ده ولا عاجبني الوضع من ده، ومفيش جديد نتكلم فيه. نلبخ ونهرس، كلها حاجات كلام فاضي. اللي بقول لحضراتكم ما بقولش كلمه غير انا متاكد منها. لما طلعت اقسمت لكم بالله قبل اي حاجه ما تظهر، او في الاول ايام ما كان الاستاذ احمد رجب نفسه كان لسه بيدافع عن نيره، قبل ما تتضح له الرؤيه ويقلب ويشوف ويعمل اللي حضراتكم شفتوه، او يظهر الحقائق دي كلها. اقسمت لكم قبلها ان في حاجات ما ينفعش تتقال، وظهرت كلها. في النهايه انا طلعت النهارده عشان اعلق على كلام الراجل المحترم، انا مصدقه، انا اول حد اصدقه، الاستاذ عبد الرحمن خليل محامي نيره الاسبق. ان هو طلع قال لك تليفون نيره اتفتح واتمسح من عليه فيديوهات وصور لحظه قتلها، وقال لك ان مسرح الجريمه كان فيه لعب، حاجات كتير كان فيها لعب. فانا طلعت عشان اعلق على الكلام ده بس، وبعتذر لو طولت على حضراتكم. وتاني بقول يا جماعه انا مش مع القتل، انا بجرم الجرم. لازم محمد يتعاقب عشان يكون عبره. نيره لها حق وضحيه ولها حق. متعاطف مع نيره وصعبان عليا محمد، ومتعاطف مع اسره محمد، ومش متعاطف مع اسره نيره، منهم السبب الاكبر. وعايز اقول في النهايه يا ريت نعلم اولادنا ونربي اولادنا على الدين. يا ريت نربي اولادنا بالدين، يا ريت نربي اولادنا على الدين. مفيش واحد فينا يقبل بنته تلبس عريان وتمشي في الشارع. مفيش فينا واحد يقبل بنته تلبس قصير وتسهر هنا وتسهر هنا بدون علمه. مفيش واحد فينا يقبل بنته تسهر بره وتقعد بالشهور بره بدون ما يكون عارف مكانها. بعيدا عن اي شيء، ما بتكلمش وبقارنش حاجه بحاجه. يا ريت نتعلم من الحاجات دي، يا ريت نحافظ على اولادنا، يا ريت نزرع جواهم الدين، نزرع جواهم الحلال والحرام. لان صدقوني
كل اللي احنا فيه بسبب بعدنا عن الدين وانشغالنا بالحياه، وما بنزرعش في الاولاد الدين من البدايه، ما بنعلمهمش الحلال والحرام، يبقى لازم نوصل لكده. انا اسف لو طولت على حضراتكم، تحياتي واحترامي لحضراتكم جميعا متابعين قناه محمود عنب المحترمين. كل انسان بعلق لي تعليق والله العظيم نفسي ارد عليهم جميعا، وبعتذر لو في ناس مش بقدر ارد عليها. بشكركم لحسن المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله.